وهادي دكه ملكية مع نزيل السمية اللي هو اسماعيل بالعربيه. ها هي في الحصيده، احسن دكه في العالم. اتاي بالشيبه سحبني ويسكي مع حب قلبي، والله تا risqué وفي خاطر الله يطلق السراح مول الشر زيد يكبي اتاي. هذه هي المعنى ديالها، ولكن الله يطلق سراحه. وفي خاطر مولات القفطان الوردي، وفي خاطر مولات ال talon الكحل وزغيبه وقفطان حمر وقطع. الله يدير الخير، حنا نهيجو على البحر. حيد حيد الله، تنخرج من الزيت البلديه، اقدم بر رب القاسه. شوف شوف شنو غنشوف. قلب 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 هكا. ها انت غتوريني يا با في هذا الشيء هذا. دابا انت غتعلمني نعمر الشبكة ولا كيفاش؟ حط هذيك. دابا ان شاء الله لا لا. غنعطيو.